بنت فرنسا وما كاين والو في فرنسا. اللي يخدم يلقى انا وتهلاو في رواحك. اني بنت فرنسا وكرهت بنت فرنسا. شوف، بنت فرنسا نقعد مع الحراقه parce que la France. انت جزائرية ولا مغربية ولا تونسية؟ تونسيه. تونسيه، تبارك الله عليك. هذه تجي لهنا les Algériens قالت معاهم. وهذا غير يغير مني. قالت معاهم الخبز، قالت معاهم الخبز اخوتي هذه. وهذا mon frérot. ما شاء الله، ما شاء الله عليك والله اختي، شكرا. تشاو. الله فيك والله ما شاء صلاة صلاة البحر وغدار من الاخر خلا، والغربة يمشيها جنك، راح تجي تكافح هنا ولا راح تكافح في البلاد من الاخر خلا. والعكس اللي هي بالك عندك باباك شوية كيهز عليك الدنيا، هناك راح تجي تكومباتي وحدك، تحس بالمسؤولية وحدك. ونموت عليكم يا خاوتي وديما عندها. يعطيك الصحة. وديما. وتحية الزواولة، ما نهدرش على المركنتية، تفو عليا من المركنتية من الاخر خلا، نهدر على الزواولة، الطبقة السفلى خلا. هذا مع الحراقه، هذا مع الحراقه اللي جايين. والحراقه اللي جايين يا خاوتي يمشها جنة هنا من الاخر خلا، وعندكم ارواحكم. واش كتلقاو الدراهم في الارض هنا؟ اسمع، ان السماء لا تمطر لا ذهبا ولا فضه. هاك راح تجي تكافح صح، من كنت راح تكافح في الجزائر 50%، هناك راح تولي تكافح 100% من الاخر خلا. ويتزيرت هنا parce que تبونا وضيقها لهم، وربي يسترنا وصاي. ديما عندنا ديما سيدي سالم، oui هاك عماد.